يا حياك الله، حياك الله شيخنا، شلون امورك؟ مشتاقيلك، شلون؟ حياك الله، عظم الله اجرك، حياك الله، حياك الله. موفقين ان شاء الله. طبعا بالمناسبة حياك الله شيخنا شيخ حسين. نعم. ابونا. والله. ابونا اليوم حاضر الواقعة. من طيبكم. على راسي، انا بن حجي ضايع. بارك الله بك. اي هو ذولا ولدنا هنا موجودين. نعم. حياك الله، شلونك؟ شو اخبارك؟ ان شاء الله بخير. بخير. شلون قضية الامام الحسين ببالك؟ احكي لي على قضية الامام الحسين. والله تاريخ نتشفع به دنيا اخره. دنيا واخره. دنيا واخره، هذا الحسين ضحى بنفسه وبعياله وباولاده في سبيل الحق. لازم. نعم. الحسين عليه السلام. نعم. مواقفه فتح باب الجنان للاسلام. اي يابا، للاسلام كله. للاسلام كله. نعم، أي. لان هو ضحى بنفسه في سبيل كلمة الحق، في سبيل رايه الاسلام فوق كل الرايات. حياك الله. مضوية الحسن عليه السلام، ام اهل البيت مشوا عليهم الكفرة، مشوا عليهم بالسنة، هذا كل اللي هذا يخططون له. ينهوه. ينهوه. لا اله الا. لا شنو، هم مشوا بضلاله وذولا مشوا بعداله. على العدالة. إيه. الي وهذول ذول الولد هسه الموجودين. والله هذول واحفادك، شو نقول لهم؟ شو نقول لهم؟ ذولا من اهل الخير. إيه، نعم. وذولا ماجورين. نعم، هاي مية باردة. اي ما يخالف. اي. اريد تسمعنا رسالة مختصره. عليكم السلام خال العزيز، الله يسلمك، شلون امورك؟ حياكم الله، يسلمك، رحم الله. رسالة مختصره. مختصره. إيه. رسالة، اولا ذولا اهل البيت كل اللي يمشي بطريقهم هذا ناجح. ناجح. ناجح ومن اهل الخير. إيه. نعم. ها وحده الثانية، هم من اجل من ضحوا؟ من اجل كلمة لا اله الا الله، من اجل كلمة رايه الاسلام. نعم. من اجل رايه الحق. رايه الحق. رايه الحق. نعم، والله يحفظك ويطول عمرك. رحم الله والدك. وان شاء الله موفق. نشوفك بالصحة والعافية والستر والايمان. للجميع ان شاء ان شاء الله. انت ابونا. موفق أنت. ابونا، انت ابونا. دول البضايع. على راسي. هذا تشلوب يعني فردا فردا هم. طيب على طيب ان شاء الله، وعمرك طويل ان شاء الله، والله يحفظك. الحمد لله. تسمح لنا احنا هنا نكمل حديثنا ويا الجماعة. إيه. اي والله.